إذا صايم عن كل شيء بتحبه يعني صايم عن السرقة وعن الكذب. يا عيب الشوم عليكم، فوق عليكم. حدا بيصوم عن شغله؟ انه معقولة اقبض من الشعب اللبناني بلا ما اكون عم بشتغل كل شهر؟ معقولة اقبض منهم بلا شغل؟ قال ما اسرق وما كذب، قال هيدا كفر بحد ذاته. بدكم ياني اقعد بالبيت ساعتها بتنبسطوا بلا احساس، حيوانات. صوم مبارك يا جماعة. قربت تنحل الأربعاء استثنائيا 9:15 المساء على الجديد.